حرك زوز اوات تتحصل على اكبر عدد ممكن. والله هاي فرصة باش العباد تكتشف. يا سيدي، انت حطيت لي 999، قلت لك اكثر، vas-y. بثلاث ارقام. مش بثلاثة ارقام، تم حتى ب 90 رقم. المهم حرك زوز عواد فقط. زوز عواد، زوز عواد ما يعملوش. بقات لك دقيقة واحدة. ما يعملوش. 200 دينار نقصت لك من الدقيقة الثالثة وقعدتك 200 دينار. اخسر. ال logique يقول هو انه كان نحرك اللص باش نعمل واحد هوني، فما زوز عواد ما يعملوش هما ما يعملوش واحد. كيفاه باش تحبني نعمل انا 1000 ولا 2000 ولا 3000؟ 10، 9، اسمع، نجم 8، الكل هكا. 7، 5، 4، 3، 2، 1. خويا، انا نتمسك بال 999. الحل هو كيفاش باش يكون؟ قلنا حرك زوز اعواد فقط تتحصل على اكبر عدد ممكن. بكري حركت من هنا، حطيت ولد 1503. هاي ما نجحتش. انا قلت لك اكبر واكثر. اكثر من 500. donc اللغز، حل نتاع اللغز باش يكون حركنا زوز اعواد فقط وحطيناهم من هنا، ولات 51181. باهي تو هكا تو، باهي تو هكا. جمهورك يتفرج فيك. باهي هكا تو. لا، وضع اصطناعي ومدري شنو. اليوم شفنا الذكاء الحقيقي. والله تعرف اني على بالي الشيطان ما تجيش، تجي على بالي انا. لا اله الا الله. خويا خويا، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة على المليون اللي روحت بيه انت. لعبنا معاه لعبتين، عندنا مليون للربح من عند ميجا فاست. خويا، وانت كده عندك في راسك وهاتش عندك الكوابل نتاعك الكل تخدمهم، ومرحبا بك معنا في برنامج وذ روشكا. شنو رايك في البرنامج؟ خويا، يعطيك الصحة، والله اكتشفت اكتشافات جديدة اليوم، اللي 999 ماهوش أكبر رقم في العالم. لا، مش أكبر رقم في العالم. اكتشفت اللي أنا يلزمني نقص شوية من ChatGPT ومن الدنيا، خاطرني ذكائي يظهرني بدا يتمس شوية. خرجت بعبرة على القليلة. هو راهو هي فك الالغاز راهي حاجة باهيه معناتها. عدنا عليها برشا الحكايات هذه، هذاك علاش المخاخ جمدت شوية يظهر لي. يعطيك الصحة. كان معكم رزينتك بسام رزيني، لا، قولها انت direct. كان معكم رزينتك. شو بدل انا ال concept بتاعي اليوم سيء. وانت زاد كان عجبك البرنامج وتحب تشارك معنا كل مرة باش نختاروا شكون عامل معنا abonné باش يربح معنا المليون من عند ميجا فاست.